السلام عليكم. كل منا يعشق الأفلام الكرتونية سواء كانت سيمبسون أو سبونج بوب. لهذا سنعرض عليكم اليوم شخصيات كرتونية بعد أن زاد عمرها 10 أعوام. فمثلا سبونج بوب إذا كبر سنه سيكون بهذا الشكل، وعلى سبيل المثال سنعرض عليكم شكل كل شخصية في قائمتنا اليوم. قبل البدء في موضوعنا اضغطوا على زر الإعجاب لنتعرف على عدد الأشخاص الذين سيهتمون بهذا المقطع. فينيس وفيرب يعد من الأفلام الكرتونية المشهورة، ولكنه لم يكن المفضل لدي، ولم أكن أنتظر حلقاته الجديدة، وتلك الصورة نتوقع منها أنهم في سن 9 أو 10. أما تلك الصورة فأعتقد أنهم سيكونون على هذا الشكل وهم في سن 18 أو 19، مما سيجعلهم يزدادون طولا وجمالا. ما أحبه في هذا الكرتون هو أنه يشجع الناس على فعل الأشياء الجيدة والتصرف الجيد. بارت سيمبسون يعد من أفضل الأفلام الكرتونية على الإطلاق، فهو يعد من أقوى الأعمال وأفضلها، والأهم أنه يعد بمثابة الكرتون العائلي. ومن كثرة الحلقات في ذلك الكرتون يمكننا أن نتخيل كيف سيكون شكله حينما يكبر، وهناك له العديد من الصور والفيديوهات التي تصوره حينما يكبر، فالعديد يرجح تلك الصورة حينما يكبر في السن، ويتوقع المصورون أن صورة العائلة ستكون مثل تلك بعد 10 سنوات. والكثير يقولون إنه سيتعب في حياته لأنه كان كسولا وثمينا ولا يحصل على درجات عالية في المدرسة. عائلة جاي. العجيب في الأمر أنهم أنتجوا جزءا جديدا من الفيلم لجعل ديو أكبر في السن في تلك الصورة، وهو تظهره على أنه رجل كبير في السن وقصير، وليست بعد مرور 10 أعوام على سنه، ولكني سأريكم صورة له بعد 10 أعوام، وهي تلك الصورة، ومن ثم أنتقل لسن 16 بعد أن اختفت ملامح وجهه العبوس وأصبح أكثر هدوءا. دورا والمكتشف. هذا الكرتون مشهور جدا ويحبه الكثيرون، وهذا الكرتون يعلمنا الكثير، خاصة أن دورا تبدو وهي طفلة في عمر 3 أو 4، وتلك الصورة تبدو لها وهي في سن 14، ويكفينا أننا نشاهد لها أفلاما كرتونية بعد أن كبرت بعض الشيء، فيوجد لها برامج على التلفاز بعد أن زاد عمرها، ولكن في تلك البرامج سيبدو أنها على الأقل في عمر 12، وتم رسم صورة لها بعد أن كبرت وتزوجت وأصبحت حامل، ولكننا سنظل نراها وكأنها عروس مدللة صغيرة. حديقة الجنوب. إذا شاهدت ذلك الكرتون من قبل ستدرك أنه جميل للغاية، كما أنه ماتع وستتابعه حتى اليوم. تلك الصورة توضح حينما نموا أكثر وأصبحوا في سن 13، ولكنهم لا يزالون قصيرين، فمن الصعب تحديد عمرهم بدقة، وتلك صورة لهم تجسدهم حينما أصبحوا بالغين، وتلك الصورة تبين عمرهم وهم في سن 18، كما أنهم يختلف شكلهم كلما كبروا في السن، كذلك حينما أصبحوا رجالا في تلك الصورة، ولكني أفضل شكلهم المعتاد. بو. كنت أفكر في وضع أندي بطل فيلم قصة لعبة، ولكنني وجدت أن بو هي الأفضل، لأن أندي سيظهر في الأجزاء التالية. بو هي بطلة في فيلم شركة المرعبين المحدودة، وكان من الغير مسموح به دخول الأطفال لتلك الشركة، ولكن بخطأ ما خرجت تلك الطفلة وكان يجب أن يعيدوها إلى موطنها الأصلي، والآن وهي في عمر عام واحد، وتلك الصورة وهي في عمر 11 وهي في المدرسة. لا أعلم من أي بلدة هي، ولكني أعتقد أنها من أمريكا، لهذا ستذهب للثانوية أو ربما ستكون من بلد أخرى فستذهب للإعدادية أولا. الخارقون. هذا الفيلم نال إعجاب الكثيرين، وسيتم إصدار جزء جديد له، ولكن دعونا نرى كيف سيكون شكل أبطاله حينما يكبرون. يبدو أن الوالدين سيصبحون عجزا حينما يمر بهم الزمان، والأطفال سيصبحون بالغين وأكثر قوة، والطفل سيكون في عمر 11 تقريبا، ولكني أعتذر لأنني أمتلك صورة وهو كبير فقط، وليس معي صورا له وهو في سن 11، ونعتقد أنه سيجد فتاة أحلامه ويكون زوجين جميلين. احتقرني.
هذا الفيلم مشهور جدا خاصة بسبب المينيونز، ويعتقد الكثيرون أن شكل الفتيات سيكون هكذا حينما يكبرون في السن، وتلك هي الفتيات التي رباه مغرو في بيته. فتلك هي الفتاة التي كانت ترتدي نظارة، وتلك هي الصغرى على اليمين، وتلك هي الوسطى. الولد الغريب. كنت أعشق هذا الكرتون وأنا صغير مثل سبونج بوب، وذلك الساحران كانا يساعدان تيمي دائما على تحقيق أمنياته. هناك بعض الصور لهم وهم مراهقون، وهناك بعض البرامج التي صورتهم وهم أكبر في السن، ولكن في حلقة ما ظهر وهو في سن 40، ولكني سأهتم بالصور التي صورها له المعجبون وهو في سن 10 سنوات. ريك ومورتي. تم إنتاجه عام 2014، وهو يحكي عن العودة من المستقبل، وهو كرتون مشهور جدا. إذا كنت تحب ذلك الكرتون ستتذكره. وتلك هي صورة لمورتي وهو في سن كبيرة، وتلك الصورة وهو في سن 24، وتلك بعض الصور المتقنة له بعد أن كبر في السن. وتلك فكرة رائعة أن نجسد شخصياتنا المحبوبة ونتخيلها حينما تنمو. شكرا لكم على مشاهدة الفيديو، لا تنسوا الاعجاب به والاشتراك بالقناة.